مدينة قديمة باب مراكش، راه كيعرفوني وكيعرفوا هاد الوجه. قدروا يكذبوني، قالوا لي اخويا انت زفاط، يعني كيعرفوني، كانوا كيشوفوني تما خدام انا وياه في واحد ال poste تما في ديال باب مراكش، مدينة قديمه. رانا غيجيو الدراري ديال ال touristique كيجيبوا واحد التدخل، يقول لك تسنى هنا تجي النجده، كيجيبوا تدخلات كيحطوهم عندنا في ال poste تجي النجده. جابوا واحد خونا عنده واحد الطريفة ديال الحشيش، عنده واحد الطريفة ديال الحشيش وعنده deux points شادينو به، يعني شادينو حيازه. خوتي العزاز، الله يجازيكم بخير، حنا تنعاودو وكنكبروا بكم، حتى نتوما les subscribe الله يجازيكم بخير، عطيونا les subscribe، ما يكونش بنادم بخيل عاوتاني، فهمتي؟ البخيل عاوتاني الانسان ما يكونش جوحه البخيل. les subscribe اخوتي باش نطلعوا هذا المحتوى هذا، وراه باقي جاي التفرقيع، جايين قصص ديال التفرقيع. كنعاود ال deep web ديال الامن، انا راه ما كنعاودكش دوك القصص ديال تلقى تسرح، ديال تلقى عليا نتلقى عليك، والناس راه مدوزه الزنقه. الناس اللي مدوزه الزنقة عارفه هاد القصص، الناس اللي ما مدوزاش الزنقة كتجي هادشي في شكل عادي. بنادم كابر بشوف تيفي، كابر بدوزام، كابر بصباح، بنادم كابر بصباحيه دوزام مع الدكتور العياشي، كيتفرج في الحسوات. الدكتور العياشي غتعاود له على الزنقة ما غيعرفهاش، هو كيعرف غير الدكتور العياشي وليلي الحديوي والحسوه وصباحيه دوزام. انت كتقول له الزنقة، الزنقة راه غتجي في شكل. المهم حتى هنا مزيان، نرجعوا للموضوع. المهم خدام انا وداك البوليسي، جابوا داك البوليسي انا وياه في poste مخفر. ودابا انا ديك الساعة باقي في ايامي الاولى وضارب انا ال tenue مقرطسو، ديما تقرطيسه، والله اخوتي ديما تقرطيسه، مقرطس مونشي كدا كدا، الرويحات، المسائل مسيري كدا. هذه عندي ال Broadcom 511 واخدو بفلوسي، تيبري واخدو بفلوسي. علاش داك 511 واخدو بفلوسي داك الصباط؟ لان البلير عاطيني صباط الفلاحه، تيقولوا لي هاك بان هرقاوي، هاك بان عروبي، هاك بان جروندي. بطبيعة الحال انت ما ترضاش تبان جروندي، كتمشي وكتخسر من مالك الخاص وكتشري واحد الحذاء، كتشري واحد الحذاء اللي كيتقام عليك ب 700 800 درهم حتى 1000 درهم باش انت تلبس تبان نقيقي، تبان زويون. حتى لهنا مزيان. دابا انا مع خدام مع داك البوليسي وضارب واحد التحيسينه زويونه بحال هادي simple زويونه، والكاسكيطه ديالها في الجنب، وضارب واحد الذهبية هنايا، فهمتيني؟ ضارب واحد الذهبية هنايا وكنهضر معاه. دابا هو فهمتي مشى غلط البوليسي، مظهر، شوف راه المظاهر خداعة صاحبي، راه المظاهر خداعه، راه ماشي اللي لابس مزيان ومحسن نقيقي راه شي مكير، راه مشرمل، لا شافنا الشيطان. وكاينين بوليس ناضيين مدوزين، كاين تندوي على دوك الفئة اللي ما مدوزين حتى لعبه، اللي كيعبر كلشي، كلشي كيعبروا مع السردين. لا راه كاين السردين، كاين الحوت الابيض، كاين الكابايلا، كاين الحوت الحمر، كاين الكروفيت، كاين الكالامار، كاين اصاحبي بزاف انواع الحوت، ما كاينش غير السردين. انت ماشي اللي شتي تعبروا مع السردين، لا السردين راه الثمن ديالو باين، لا غلا كيوصل 200، كيوصل 20 درهم، لا غلا، لا غلا 30 درهم، لا بقى اخنوش بغى يفرعك كيوصل 30 درهم. ما راه كاين حوت اللي واصل 7000 ريال الكيلو، 6000، 5000، فهمني يا الشاف. حتى لهنا مزيان. خدام انا وياه وانا مع ضارب ديك الذهبية وكذا والعيبات ومستيكي وكذا، وانا في واحد الضريبات هنا، وهاد الضريبات اخوتي تدخل، هادو تدخل، هادي تدخل راه تضرب في خاويه، شدينا بنادم وبنادم طردك خاويه، ها واحد الضريبات هنا كيسحابونا كنتقرقبوا. هادي اخويا شدينا بنادم وبنادم طردك خاوية في الارض ويقيسنا بها خاويه، هاي خاوية ترى خاوية مهرسه. المهم مشى لهنا غير باش كنحطوا الناس شنو كاين، حيت باش كيشوفوا هاد الضريبات كيسحابونا كناكلوها وكنضربوا يدينا نقيقين زويونين. انت في البرازيل وما بغيتش ندير وشام، ياك البرازيل هادي وشام بحال السلام عليكم، وما بغيتش ندير وشام، متردد، ما بغيتش ندير وشام باش ندرقها، مازال متردد، مازال ما عنديش قناعة بالوشام. حتى لهنا مزيان، حتى لهنا مزيان. نرجعوا للموضوع ديالنا. خدام انا وداك الشاف، جابوا داك التدخل اللي خونا اللي عاودت لكم جابوه ال touristique، قال لك تجي النجده باش تدي الدائره، حنا غير مخفر. خونا شدوه بواحد الحيازه ديال الطريفه، عنده بحال واحد الدويديصه صغيرة وعنده واحد deux points، حطها فوق البيرو. دابا خونا دايرين ليه ال menottes، دايرين له ال menottes، وال menottes دايرين له ال numéro 5. شنو هي ال numéro 5؟ ال numéro 5 هي ال menotte اللور، تنقولوا لها ال numéro 5. عقلوا على هادشي، تنقول لكم mot de passage، راه كاين بوليس ما عارفينش هاد ال mot de passage، فهمتيني؟ ما mot de passage تنقول لك mot de passage، فهمتي؟ مقودين. ديري له ال numéro 5. شنو هي ال numéro 5؟ هي ال menottes يدو كتعوج اللور، باش كديروا ال menottes كتعوج له يدو اللور كيولي يدير بحال هكا، يعني كيولي بحال الخمسه، كيولي بحال ال numéro 5، فهمتي؟ هذه هي علاش كنقولوا ال numéro 5، فهمتيني؟ داير له ال menottes، داير له ال menottes، داير له على شكل النمرة 5، يعني باش ما يتحرك ما والو ما حتى شي حاجه. خونا مريح في داك ال poste وال deux points محطوطة في البيرو. دابا ال deux points الشاف حميده، مع احتراماتي ليه حميده، عاود ما يشد ديك ال deux points يضربها في جيبو ولا كذا، خلاها فوق المخفر فوق المكتب. خونا داخل عليها وتا هو déjà واكل، déjà بالع، خونا بالع، خونا من بالع خلانا انا والشاف تغفلنا ويتكود الحرام على البيرو وياكل ديك ال deux points، شدها بفمو وياكلها. وارانا من جات نجده بغات تشديه، جات نجده بغات تشديه، وهو يقول له الشاف شنو اللي عنده؟ قال له راه عنده واحد الطريفة واحد deux points. عطاه الطريفة ويقول له فين هي ال deux points؟ والاخر راه جالس، رجع للكرسي بحال ما وقع والو. كلاها ولد الحرام، تكا كلاها ورجع للكرسي بحال ما وقع حتى شي حاجه. ويبدا البوليسي كيهضر. احنا صحابنا خدامين مع عسكر، خدامين حنا مع الشمكاره، تيتقرقبوا. بدا كيصرف ليا، كيدق عليا، ولا ندور عنده. قلت له الممتاز، قرب، فهمتي؟ هو راه شي brigadier chef. قلت له الممتاز، كيفاش الشمكاره؟ ما فهمتش شكون هو هاد العسكري شمكاره. وقال لي راه كانت هنايا deux points هنايا، شكون هزها؟ قلت له الشاف، انا كنتقرقب، واش البساله ديال القلاوي، شاد البساله الشاف. ويبدا عندني واحد في النجده، لا لا الشاف عيسى. قلت له لا، راه بساله هادي. شوف شحال تنتقرقب، هو زبي ولا شنو؟ كيفاش تنتقرقب؟ واش عسكر تيتقرقب؟ ها قلت له عيط لي خويا الحامية العسكرية دابا، عيط لي. لا، قلت له الرب الاله تتلونسي الشاف، لونسي ولا ما غندوزوهاش بجغمات الماء. لا صافي صافي، نديوه غير بطريفه. والله ما تديه بطريفه، بالرب الاله، والله ما تديه بطريفه، بالرب الاله. واش حنا كنتقرقبوا؟ لونسي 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 لونسي، الله يجازيك بخير لونسي. قال لي كنتقرقبوا ولا وانا كنت حاطه هنايا، وشكون غيهز الجنون؟ قلت له نعس الشيطان، راه ما هزيت لا deux points لا حتى قلوه. قلت له انت غير لونسي وغيجي، وعيط لي ال place d'armes، عيط لي المسؤولين، عيط لي الكلشي يحضر، ونتفاي يجي officier sécurité هنا، نبقى قلواني، حوايجي نحيدهم، نحيد ال slip، نحيد كلشي. لا لقيتو عندي هاد deux points هادي، علقوني من قلاويه، كاينش اكثر من هادي. ويقول لي صافي صافي، نديو. قلت له بالرب ما تديو غير بطريفه، بالله راه احقره هادي، راه عبار هذا. كيفاش حنا كنخدموا مع الشمكاره؟ كيف حنا بناك الشمكاره؟ حنا شنو باش بنت لك الشمكار؟ ولا كشكشني اخوتي، شعلني ولا كذا. هادي خونا ولا شي عنده، لقيتو تيتبسام ويدير ها ومقرقع، فهمتي؟ قلت له قول لي يا سبي، بلا ما تخليني شابكه مع البوليس، غندوك بطريفه، ما وقع حتى قلوه، واش انت اللي ديتيها؟ وقال لي العلاوي، نجيك من الاخر. قال لي انا اللي كليتها، هزيتها بفمي. ويدلو بواحد الصماكه الراق، ضربه بواحد التصرفيقه، وقال لهم خليني معايا مع الشاف. قلت له الشي، قلت قلنا حنا شمكاره كذا، هادي، فهمتي؟ قلت له صافي، انت من راجل واعترفتي، ماشي مشكل. قال له شاو القحبه وتخرج علينا، طردنا حنا شمكاره نتقرقبوا، واش حنا ناكلوا شي دواء؟ نعم الشيطان، اش كناكلوا حنا شي دواء؟ صافي، وعاد هما يبدا يساوى، اسمح لي اسمح لي، كذا كذا، صافي ما وقع والو، ما وقع والو. صافي، واحد الشويه يتصالح معايا، مشى عنده واحد خونا، خبطوا في واحد الغدا فابور، خبطوا فابور في واحد القصيص، ويجي قال لي هات. قلت له الله يحفظك، الله يخلف. صافي، حنا قصيو داك القصيص بحال ما وقع والو، صافي، ودازت الامور سلامات، فهمتي؟ تنسى داك الشيء. وبزاف ديال القصص بحال هكا، قسما ديما ديما البلاير يديرها. كما عرفت نقول لكم شي حوايج اللي ملموسة من الحق، ديما البلاير يديرها. اول واحد شك فيه، ما قالش لا راه واقيلا نقلب مزيان، ولا كيصرف ليا انا، كيصرف ليا بحال انا كناكل الدواء، وهضر معاه بحال انا كنتقرقب، وحق الرب الاله اخويا، فهمتيني؟ صافي، وتسامحت انا وياه، ما وقع والو، ما وقع والو. مشكلة ما داير خداعة صاحبي، والله.